السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أول تقرير في القناة سوف يكون عن فيلم Call me Deadpool. It rhymes with no school. Too cool, ain't no fool, and I'm the best that there is at what I do. Cool. ديدبول. تابعونا. أعلم أن الفيلم تم عرضه العام الماضي، لكن أنا أقوم بعمل تقارير على أفلام مختارة أو مقترحة حسب طريقة معينة. إذن الفيلم من بطولة راين رينولد وإخراج تيم ميلر. تيم هو فنان مؤثرات أي فيجوال آرتست، ويعتبر هذا الفيلم أول فيلم قام تيم بإخراجه، حيث أن سيناريو الفيلم كان مرميا مع وعد استوديو فوكس لراين رينولد بأخذ الدور، ومن وقتها وهو يهيئ نفسه، وخاصة بعد الفشل الذريع للشخصية في فيلم إكس مان أوريجينز، وبعد ملاحظة مسؤولي فوكس لفيلم الاستعراضي للعبة دي سي يونيفرس والذي قام تيم بإخراجه أعجبتهم مهاراته. وبما أنهم لم يريدوا المجازفة بفيلم ديدبول، تم تسليمه لتيم بميزانية لا تتجاوز 58 مليون دولار، وهي ضعيفة جدا مقارنة بأغلب الأفلام. هذا الفيلم الذي لم يعيروه اهتماما حقق لهم حتى الآن حوالي 700 مليون دولار. قصة الفيلم هي قصة حب وانتقام عن ديدبول أو ويد ويلسون، والذي قام بدوره راين رينولدز، وهي ثاني مرة يأخذ فيها هذا الدور، لكن يمكننا إلغاء ظهوره الأول في فيلم إكس مان أوريجينز، وذلك لأنه كان فشلا تاما. ويد ويلسون هو مرتزقة فريلانسر مجنون يقوم بالمهام القذرة بمقابل مالي. يلتقي فيما بعد بفينيسا، والتي أخذت دورها الممثلة مورينا باكرين، وهي فتاة هوى مجنونة فيقع في الحب. كل شيء كان مثاليا في حياة ويد المجنونة حتى يكتشف أنه مريض بالسرطان، وهنا يأتي شخص غريب يقترح عليه الانضمام لمنظمتهم، والتي يزعم بأنها تصنع أبطالا خارقين، مقابل القيام بتجارب عليه والتي بدورها ستعالجه. وبما أن حالة ويد ويلسون ميؤوس منها يوافق، لكن ما يحدث أن ويد يعذب بشدة إلى درجة التشويه من طرف دكتور مجنون، خاصة أن هذا الأخير يريد المساس بصديقته فينيسا، وهنا تبدأ رحلة الانتقام. على فكرة، لم نقم بحرق ولا جزء في الفيلم، فكل ما تم ذكره جاء في إعلان الفيلم. And I'm no hero. But when you find out your worst enemy is after your best girl, the time has come to be a fucking superhero. الجميل في شخصية ديدبول أنه يكسر الحاجز الرابع The Fourth Wall، يعني أنه يعلم أنه شخصية من الكوميكس في فيلم، ويعلم أن الناس تشاهده، يعني أنه أثناء مشاهدة الفيلم ستلاحظ أن ديدبول يقول أشياء تفكر فيها لكن لا تقولها، ويخاطبك أنت شخصيا، كما يستهزئ من الممثلين في الفيلم والاستوديو في حد ذاته، كما وأنه خلق كوميديا من نوع جديد، ويتميز بالعنف الكوميدي والذي هو مخالف لكل أفلام الأبطال الخارقين المعتادة. الفيلم كذلك يحتوي على مشاهد عنيفة وغير مناسبة لمن هم دون السن 18، وهو أول فيلم لمارفل من هذا النوع. بالنسبة للشخصيات الأخرى فشخصية الصديقة فينيسا أدت دورها بتمام، وكذلك بالنسبة لبقية الممثلين، وخاصة شخصية CGI كولوسس، فكانت أفضل مما رأيناه في أفلام الإكس مان. أغلب التقارير ومراجعات هذا الفيلم رجعته من الجانب السينمائي فقط، لكن الفيلم هو أصلا عن شخصية كوميكس، والقصة كذلك. لذلك إليكم بعض النقاط التي لم تعجبني ولم تظهر في الفيلم، ذلك أنني من متتبعي الكوميكس. قصة ديدبول كما في الكوميكس تم اختصارها وحذف الكثير من التفاصيل في قصته، ذلك أن الميزانية كانت ضعيفة جدا. فاسم ديدبول في الكوميكس جاء في المخبر من طرف العميل أيجاكس أو فرانسيس، ذلك أن أغلب التجارب تؤدي إلى موت الأشخاص، فكان الدكتور المجنون يقوم برهان الموت أي ديدبول على كل من يجري عليه التجارب، إلا في حالة ويد ويلسون الذي نجا فسمى نفسه ديدبول. الزي الخاص بديدبول صنعه متأثرا بشخصية The Amazing Spider-Man، وذلك أن ويد ويلسون يتتبع الكوميكس كذلك، ويعتبر شخصية سبايدي أحب شخصية له، وفي الكوميكس يعتبره صديقا. بالإضافة إلى الشفاء السريع، هناك أعداد خاصة أين أظهر فيها ديدبول الرؤية الحرارية المأخوذة من سكوت، وكذلك الانتقال الآني المأخوذة من نايت كرولر، وهذا ما نراه في الكوميكس واللعبة الرسمية من مارفل. وأخيرا تم إجراء التجارب عليه في مشروع يسمى ويبن إكس، والذي هو نفسه الذي تم فيه صنع وولفرين، وهذا ما لم يتم ذكره إطلاقا. في الأخير يبقى ديدبول من أحسن أفلام 2016 وفيلما رائعا، أرجو مشاهدته إن لم تشاهده بعد، ولا تفوت المشهد الأول في الفيلم، كما أن هناك مشهدين في نهايته فلا تفوتوهم. فيلم ديدبول 8/10.
أرجو أن يكون النقد والمراجعة قد أعجبكم. لا تنسوا الاشتراك في القناة ومتابعة صفحتنا على الفيسبوك، كما يمكنكم ترك اقتراحاتكم لأفلام أخرى في التعليقات أسفل الفيديو. كان معكم محمد الشريف من قناة جرافيكس ميديا، إلى اللقاء.